كتاب الجنائز باب ما جاء في الجنازة ومن كان آخر كلامه ما جاء في الجنائز ومن كان آخر كلامه لا إله إلا الله وقيل لواحد بن منبه أليس لا إله إلا الله مفتاح الجنة قال بلى ولكن ليس مفتاح إلا له أسنان وإن جئت بمفتاح له أسنان ففتح لك له أسنان فتح لك وإلا لم تفتح لك بأبي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم آتاني آت من ربي فأخبرني وقال بشرني أنه من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة فقلت وإن زنى وإن سرق قال وإن زنى وإن سرق وبه قال حدثنا عمرو بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا شقيق عن عبد الله قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات يشرك بالله دخل النار ومن فقلت على من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة باب الأمر باتباع الجنائز وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن الأشعث قال سمعت معاوية بن سويد بن مقرن عن البراء بن عازب قال أمرنا النبي صلى الله عليه وسلم بسبع ونهانا عن سبع أمرنا باتباع الجنائز وعيادة المريض وإجابة الداعي ونصر المظلوم وإبراء القسم ورد السلام وتشميت العاكس ونهانا عن آنية الفضة وخاتم الذهب والحرير والديباج والقصي والاستبرق وبه قال حدثنا حدثنا محمد قال حدثنا عمرو بن أبي سلمة عن الأوزاعي قال أخبرنا ابن شهاب قال أخبرني سعيد بن المسيب عن أبا هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم رد السلام وعيادة المريض واتباع الجنائز وإجابة الدعوة وتشميت العاتش تابعه عبد الرزاق قال أخبرنا معمر ورواه سلامة عن قيل باب الدخول على الميت بعد الموت إذا أدرج في أكفانه وبه قال حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا معمر ويونس عن الزهري قال أخبرني أبو سلمة أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته قالت أقبل أبو بكر على فرسه من مسكنه بالصلح حتى نزل فدخل المسجد فلم يكلم الناس حتى دخل عائشة ويتيمم النبي صلى الله عليه وسلم وهو مسجد ببرد حبرة فكشف عن وجهه ثم أكب عليه فقلبه ثم بكى فقال أبي أنت يا نبي الله فقال بأبي أنت يا نبي الله لا يجمع الله عليك موتتين أما الموتة التي كتب الله عليك فقد متها قال أبو سلمة فأخبرني ابن عباس أن أبا بكر خرج وعمر يكلم الناس فقال اجلس فأبى فقال اجلس فأبى فتشهد أبو بكر فمال إليه الناس وتركوا عمر فقال أما بعد فمن كان منكم يعبد محمدا فإن محمدا قد مات ومن كان يعبد الله عز وجل فإن الله حي لا يموت قال الله عز وجل وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل إلى الشاكرين والله لك أن الناس لم يكونوا يعلمون أن الله أنزل حتى تلاها أبو بكر فتلقاها منه الناس فما يسمع بشرا إلا يتلوها
وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الليث عن عقيل عن ابن شهاب قال اخبرني قاعدة بن زيد بن ثابت أن أم العلاء امرأة من الأنصار بايعت النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أنه اكتبس المهاجرون قراءة فصار لنا عثمان بن مذعون فأنزلناه في أبياتنا فوجع وجعه الذي توفي فيه فلما توفي وغسل وكفن في أصوابه دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت رحمة الله عليك أبا السائب فشهادتي عليك لقد أكرمك الله فقال النبي صلى الله عليه وسلم وما يدريك أن الله أكرمه فقلت بأبي أنت يا رسول الله فمن يكرمه الله فقال إما هو فقد جاءه اليقين والله إني لأرجو له الخير والله ما أدري وأنا رسول الله صلى